السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو ايطابليسمون دو ميتري وغادي نشوفو الرومبلي. بالنسبه لهاد الرومبلي هذا فين كنديروه في لي فوي اون بوي مع لي فوي اون ريكول. بالنسبه لي فوي اون بوي فاحنا ديجا كنكونو حفرناهم مزيان، ولكن كيبقاو دي بارشي بحال هادوك ديال لومباطمون مع شي بلايص اخرين تيبقاو خاويين، خصنا نعمروهم بالتراب. يعني هداك التراب اللي غادي نزيدو هداك هو الرومبلي. واخا نبداو دابا بلي فوي اون بوي اللي هما على شكل واحد المكعب ديال لي سوميل اللي الطريقه القديمه شحال هاديك كنا كنخدموها هكا. يعني كيعطيك واحد لا سوميل بحال هكا متر وعشرين على متر وعشرين وتيعطيك فيها لومباطمون، تيعطيك هاد لي بارتي. نتا شنو خصك دير؟ خصك تعرف تقسم هاد لا سوميل. يعني هاد لا بارتي هادي نسميوها واحد وهاد لا بارتي هادي نسميوها واحد مزيان. كتجي نتا للطابلو كدير واحد اللي هي هادي مع هادي، كدير الطول في العرض مضروب في الارتفاع. يعني الطول عندك شحال هنا؟ 1.4، عندك متر وعشرين و 0.10 و 0.20 متر فاصلة 4 مضروبة في العرض اللي هو 0.1 مضروبة في الارتفاع خصك تجيب من هنا. فاحنا فاش كنبغيو نرومبليو فهاد لي بارتي هادو كنرومبليو من فوق البيطون بروبروتي حتى للتيران ناتوريل مزيان. يعني انت خصك ترومبلي من هنا حتى لهنا. واخا يعني عندك من هنا حتى لهنا متر وستين وتحيد لنا متر وعشرين، هي الارتفاع عندك هو 1.4 مزيان. وهادشي كله كتضربو في جوج. علاش؟ حيت عندك هنا وهنا مزيان. لابارتي الثانيه عندك هادي جوج وهادي جوج نفس الطريقه. عندك لابارتي الثالثه هي هادي، والرابعه هي هادي، والخامسه هي هادي. نعتبروها الثالثه هادي نخدمو عليها. بالنسبه للثالثه شحال عندك في الطول؟ عندك فيها 1.2، يعني من هنا حتى لهنا. واخا وبالنسبه للعرض شحال فيه؟ عندك متر وعشرين من هنا حتى لهنا. الا قسمتيه على جوج شحال كتعطيك 60 من هنا حتى لهنا. نديرو البوطو فيه 20 على 20، يعني شحال تبقى لك من هنا حتى لهنا؟ تبقى لك 0.5 مزيان. ونضربوه في الارتفاع. بالنسبه لهاد لابارتي 3 مع 4 مع 5 فهما كيختلفوا. علاش؟ حيت هما دو هنا فين كاينين من هنا حتى لهنا. يعني فهاد لي بارتي هادو منين كنرومبليو من فوق لا سوميل حتى لاش حتى للتيران ناتوريل. يعني شحال عندك متر وعشرين تحيدنا 20 هي شحال؟ هي متر مزيان. وهكا كتكمل 4 و5. ولكن هاد الطريقه هادي صعيبه ما غاديش نخدمو بها حيت معقده واحد شويه. غادي نخدمو بالطريقه الاخرى. فبالنسبه لهاد الطريقه هادي شنو تيقولك فيها؟ تيقولك نتا حفرتي بواحد لافوي اون بوي مزيان. نقولوا هاد لافوي اون بوي درتي فيها متر 40 على متر 40 وضربتيها فواحد الارتفاع، كيعطيك واحد المكعب. هذاك المكعب تيقول لك الدبله ديالو نقص منه داكشي باش عمرتيه. يعني انت عندك واحد الحفره درتي فيها البيطون بروبروتي، درتي فيها البيطون ارمي ديال لي سوميل، درتي فيها البيطون ارمي ديال لي بوطو، ودرتي فيها دو فاس ديال الماسونوري اون مويلون مزيان. تيقول لك هادشي الا نقصتي غادي تلقى الرومبلي ديريكت. يعني في ديال الرومبلي شنو كتساوي في ديال دي بلي مزيان. الفي ديال دي بلي هي داكشي اللي حفرنا بلاتي. يعني قالك في ديال دي بلي كتنقص من شنو؟ دابا حنا عندنا هادي هي لافوي اون بوي اللي حفرنا فيها متر و40 ياك على متر و40، وعندك فيه واحد الارتفاع اللي من هنا حتى لهنا اللي هو متر و50 مزيان. فاحنا شنو عمرناها؟ باش عمرناها بالبيطون بروبروتي مزيان ناقص البيطون بروبروتي زائد شنو اخر؟ البيطون ارمي حتى هو فيها ديال لي سوميل. عندك البيطون ارمي سوميل. واخا عندك شنو اخر؟ بيطون ارمي
عندك البيطون ارمي سوميل، وعندك البيطون ارمي ديال لي بوطو، مزيان. وعندك هاد لا ماسونيري اون مويلون، فهادي حاول تخيلها شويه طرواد. راه عندك واحد الجهه غاديه هكا، واحد الجهه غاديه هكا، كيف ما شفنا قبيلاش. عندك البوطو هنايا راه غادي واحد الجهه هكا وغادي واحد الجهه هكا، عندك هادي وهادي، يعني عندك جوج، اوكي، زائد جوج مضروبه في الماسونيري اون مويلون. وفي التالي كتلقاها اوتوماتيكمون، مزيان. يعني دابا غنحسبو كل وحده بوحدها. بالنسبه في ديال الدبلي فهي شنو كتساوي؟ عندك 1.4 مضروبه في 1.4 مضروبه في الارتفاع اللي هو 1.5. نشوفو شحال كتساوي. عندك 1.4 مضروبه في 1.4 مضروبه في 1.5 كتساوي 2.94 متر كوب. مزيان، نجيو للبيطون دو بروبروتي في. البيطون بروبروتي، شنو عندك في البيطون بروبروتي؟ شنو هو العرض ديالو مع الطول ديالو؟ حتى هو 1.4 مضروب في 1.4 مضروب في 0.1. يعني عندك 1.4 مضروب في 1.4 مضروب في 0.1. شنو كيعطيك 0.196 متر كوب. نجيو للبيطون ارمي في ديال البيطون ارمي. شنو عندك في البيطون ارمي ديال لا سوميل؟ عندك الطول ديالها مع العرض ديالها هما لي ديمونسيون. بيطون ارمي هي 1.2 مضروب في 1.2 مضروب في الارتفاع. شحال عندك من هنا حتى لهنا؟ 1.6 نقسم منها 1.2 كتعطيك 0.44 سنتيم ديال الارتفاع، يعني 0.4. يعني عندك 1.2 مضروب 1.2 مضروب في 0.4 كتعطيك 0.576 متر كوب. نجيو للفوليوم في ديال البيطون ارمي ديال البوطو. البوطو كيف ما قلنا قبل في 20/20 0.2 مضروب في 0.2. بقى لينا الارتفاع ديالو شحال؟ عندك 120 نقسم منها 2 هي متر، هي متر. شنو كتساوي 0.2 مضروبة في 0.2 هي 0.04 ضربة في الآخر هي 0.0 متر كوب. دابا عندك 2 مضروبة في الماسونوري اون مويلون، يعني 2 عامل الماسونوري اون مويلون. فحنا الماسونوري اون مويلون كنديروها فوق لا سوميل، ياك كيف ما كتشوفوا هنايا شاده من هاد لابارتي هادي حتى لهاد لابارتي هادي، مزيان. فلاحظ معايا شحال عندك في الطوطال هذا. عندك 1.2 زائد 0.1 زائد 0.1 هي شحال؟ يعني عندك هي 1.4. 1.4 الا قسمتيه على 2 شحال تجيك؟ غتجيك 70 سنتيم من لهنا حتى لهنا 70 سنتيم. وغادي تحيد منها 10 سنتيم ديال البوطو حيت البوطو فيه 20. اذا تحيد واحد 10 غتبقى لك هاد لابارتي هادي فيها 0.6. هاد لابارتي هادي فيها 0.6. وبالنسبه للماسونير اون مويلون كيكون عاطينك واحد العرض، حنا نعتبروا هذا العرض هذا نقولوا فيه 40 سنتيم، مزيان، مضروب في 0.4 ومضروب في الارتفاع الماسونير اون مويلون كتكون من تحت سميتو الماسونير اون مويلون كتكون من تحت الشيماج حتى لفوق لا سوميل، يعني من لهنا حتى لهنا عندك 120 ناقص 0.2 هي 1 متر. وهاد الشيء بطبيعة الحال كنضربو في 2. علاش؟ حيت عندك هاد لافاس هادي واحد لافاس غادية هكا. حاول تخيل هادشي شوية طروادي. 0.6 مضروبة في 0.4 مضروبة في 1 وفي التالي كنضربوها في 2 كتساوي 0.4.
48 متر كوب. اوكي دابا مزيان. دابا الفوليوم ديال الرومبلي بالنسبه لهاد لافوي اون بوي اللي هي لا سوميل اللي خدمنا عليها هادي يجي ساهل. عندك بالنسبه للفيل ديبلي هي هادي، هي 2.94 ناقص هادي البيطون بروبروتي 0.196. البيطون ارمي 0.576. البيطون ارمي بوطو، البيطون ارمي بوطو 0.04. وعندك دو فاس ديال الماسونري اومويلون اللي فيهم زائد 0.48. دونك غنحسبو هادي نشوف شحال فيها. عندك 0.196 زائد 0.576 زائد 0.04 زائد 0.48 عطات 1.292. يعني دابا غادي دير 2.94 ناقص 1.294 غتعطيك 1.626 متر كوب. دونك دابا حنا لقينا في ديال الرومبلي بالنسبه لي فوي اون بوي بواحد الطريقه اللي هي ساهله احسن من الاولى. مزيان. دابا شنو بقى؟ دابا فاش كيعطوك عاوتاني مكيعطوكش هاد لافوي اون بوي، كيعطيك واحد لافوي اون ريغول. بالنسبه لافوي اون ريغول حتى نعتبروها واحد بحال واحد المجسم، واحد المجسم اللي عباره على واحد المستطيل شنو كيسميوه. المهم نقولوا حنا بحال هاد المجسم هذا عمرناه باش شنو كيكون في الفوق راه تيكون البيطون بروبروتي وكتكون لا ماسونوري او مويلون. يعني هذاك في ديال الدبله ديالو خصنا نقصوا منه جوج الحوايج. دابا غادي ندوزو لهاد لافوي او ريغول. بالنسبه لافوي او ريغول كيف ما قلنا فاش كنحفروها شنو كنديروا فيها؟ كنديروا فيها البيطون بروبروتي وكنديروا فيها الماسونوري او مويلون. مزيان. فحنا غادي نعتبروا هاد لاكوب هادي ديال واحد الاخر، ديال واحد سميتو ديال واحد لافوي او ريغول الطول ديالها 3 متر. فحتى هي القاعده ما كتبدلش. ف في ديال الرومبلي شنو كتساوي في ديال الدبلي ناقص شنو؟ كيف ما قلنا شنو غادي نحيدو هنايا؟ غنحيدو الفوليوم ديال البيطون بروبروتي وغادي نحيدو الفوليوم ديال الماسونري اون مويلون. مزيان. بالنسبه للفي ديال الرومبلي فحنا شنو عندنا؟ عندنا الطول هو 3 متر. مزيان. وعندنا خصنا نحسبو كل وحده بوحدها. المهم يعني عندك الطول 3 متر. شحال هو العرض؟ العرض هو 60 سنتيم. عندك 40 ولومباطمون 10 هي 60 سنتيم. 3 متر مضروب في 0.6 مضروب في الارتفاع. الارتفاع عندك حتى لتحت 1.6 وكتقلب على التيران ناتوريل عندك 20 يعني 1.4. يعني هذا هو الدبلي. شنو غنقصو منه؟ غنقصو منه البيطون بروبروتي. بالنسبه للبيطون بروبروتي شاد من لهنا حتى لهنا يعني العرض فيه 6 سنتيم. يعني عندك 3 متر ديال الطول مضروبه في 0.6 ديال العرض مضروبه في 0.1 ديال الارتفاع. مزيان. اوكي. زائد الماسونري او مويلون. الماسونري او مويلون شحال الطول؟ الطول هو 3 متر. العرض هو 0.4 كيف ما كتشوفوا من هنا حتى لهنا 0.4. وبالنسبه للارتفاع فهي كتكون من تحت الشيناج حتى لفوق البيطون بروبروتي. يعني عندك ناقص 20 وعندك متر فاصلة 5 يعني متر فاصلة يعني فيها متر فاصلة 3 مضروبة في 1.3. غادي نحسبو هادشي نشوفو شحال كيعطي. بالنسبة للدبلي 3 مضروبة في 0.6 مضروبة في 1.4 كتعطي 2.52.
ناقص شنو؟ عندك 3 مضروبة في 0.6 مضروبة في 0.1 كتعطي 0.18. عندك 3 مضروبة في 0.4 مضروبة في 1.3 كتعطيك 1.56. يعني 2.52 ناقص 0.18 ناقص 1.56. يعني التوتال عندك 0.78 متر كيوب بالنسبة للرومبلي. فكيف ما كتشوفوا هاد الطريقة هادي فهي سهلة مقارنة. بخصوص الذين يتوفرون على نجمة 6 يمكنهم متابعة الفيديوهات على صفحة الفيسبوك